السلام عليكم خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. المهم البنات جبت لكم روتين خفيف ظريف ان شاء الله يعجبكم. قبل ما نبداو نسميو بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هيا البنات معايا ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا راح ندير ال nettoyage تاع الثلاجة تاعي. هي كانت زعما نقية، نحيت لها الثلج هذاك اللي كان فيها وكذا. à part هذه الباب كانت كارثة. كيما راكم عارفين كنا في اختبارات مع وليداتنا مع كدا، كنت الحاجة اللي نجبدها نطيشها برك. اي المهم كانت توسخت لي، مع كنت راح نزيد نعدل هذا شوية congélateur، كنت نجبد وندك برك. المهم خياتي راكم معايا هنايا كيما راكم تشوفوا اني نفرغ فيه باش كيما قلت لكم نغسلو. وهادو الدواوات خياتي دوك نشوف دي la date تاعهم ميته كيما نقولوها، نرموهم، واللي مازالوا نستحقوهم للاستعمال عادي جدا. دوك نعاود ننظمهم نديرهم في هذيك الكربايه ونحطهم فوق الفريجيدار فقط. المهم خياتي واش حبيت نقول لكم، نشكركم كاملين جميع اللي راهو يخلي في الاشتراكات ولا في les j'aime ولا في تعاليق شباب. ربي يحفظكم وربي يعطيكم ويغنيكم ان شاء الله يا ربي. المهم خياتي واللي فايته كيما نقولوها طريق وما دارتليش اشتراك و j'aime، فضلا وليس امرا اختي، ربي يسترك دنيا واخره. ماذا بيك تشجعوني خياتي فضلا وليس امرا. هنا البنات كيما راكم تشوفوا راني نعتلكم هنا. مهم كان كيما نقولوها نخدم بيد ونصور بيد، يليق زعما ما قدرتش زعما نوريكم كيف كي نقلعهم. المهم نحيتهم وجبتهم هنايا نغسل فيهم غير بالجافيل، ودرت شوية قطرة تاع الجافيل مع ايزيس فقط، ونحكهم عادي هكا البنات حتى نكملهم كامل. قلت لك كانوا توسخولي، هذه هي ايام ما قلت نوقف ليهم. كيما على بالكم زعما رمضان على الابواب، ان شاء الله ربي يلحقنا ليه لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله يا ربي، ونصوموا بالصحة والهنا. هادو البنات كيما نقولوها تحضيرات مسبقة باش يبقى لنا الوقت في رمضان ان شاء الله، باش ما نعديوهش غير في الكوزينة. انا صراحة انا وحده زعما من الامهات، لو كان ندخل مثلا الكوزينة الصباح نخرج مع المغرب. صرات لي واحد العام كي كنت زعما ما نديرش هكا تحضيرات مسبقة والاخرى كنت نتمرمد صراحة. mais زعما هادو العوام الاخيرة كي كنت ندير هكا نحي عليا ن éviter شوية صوالح هكا ومنا، الحمد لله وليت زعما نلقى راحتي، ما نكونش مضغوطه. مع العلم زعما عندي انا bébé، تسمى لاقيه روحتي كيما نقولوها بين صلاتي بين نقرا قران، فهمتوني البنات، بين نوقف لولادي نوقف لكوزينتي. هذه هي. ولعبت كيما نقولوها ونقولوا كدا ومنا ومنا، mais بصح كي يوصل وقت الاذان ووقت الافطار لو كان ما يصيبش كيما نقولوها حاجة يفطر بها moral و صراحة يعني ما نخبيوش على بعضنا. على بها زعما كي نديرو هادو التجهيزات زعما كيما هكا باش نسهلوا على ارواحنا. مع العلم راكم على بالكم بلي الاختبارات تاع الفصل الثاني البنات في رمضان، سما يا مدام شراكي تلحقي وشراحه تلحقي، سما يا تقومي بدارك يا تقومي ببناتك ولا ولادك، ربي يحفظهم لك على كل حال وينجحهم لك، يا تقومي كيما نقولوها صيامك وقيامك، ربي يقدرنا وصاي. على بها البنات عادي normal جدا، زعما كي نديرو شوية تحضيرات هكا مسبقة ماشي مبالغه فيها، حاجة باينة وكيما نقولوا هذه باش صحتنا ما تدهورش. والاهم من حاجة ان شاء الله كي نكونوا الا كنا من الحيين ووصلنا ربي لهذاك الوقت نلقاو الوقت كيما نقولوها باش نقراو في المصحف، باش نختموا القران، هاكم عارفين، ونصليو الصلاة في وقتها. هذه هي خياتي. المهم البنات هنايا بعد ما غسلت هادوك وصفيتهم وحطيتهم يستقطروا، رجعت هنايا للباب هذيك راكم تشوفوا فيها كيف راهي مدوده البنات. هذه حالة الام اللي راهي تربي، زعما ما تضحكوا عليا ما والو، من داك نكون مزروبه ولا moral ي ماشي مليح ولا نولي نحط برك تما، والله ما على باليش تدفق لي، mais بصح زعما كيما نقولوها دودت وصاي. ايام يقول لك دود عام يروح في نهار. والبنات ما تضحكوش على الفريجيدار تاعي خياتي، الله غالب انا كان عندي واحد صراحة، ومع كنت نكري وكذا ومنا تخسر لي فسد لي. الحمد لله دوك راني زعما كيما نقولوها في دويرتي الحمد لله. وربي يرزق كل محروم بالسكن ولا بالذريه الصالحة ولا باي حاجة يتمناها في قلبه ان شاء الله. هذه هي خياتي. وهذا الفريجدار كما قلت لكم حبيباتي تاع جوزتي، كي كثر خيرها شغل كيف فسد لي تاعي خسر لي، عطاتني نديبانيو بهذا حتى يفرج ربي ونشري واحد مليح l'essentiel. ايا سما البنات ما قدرت زعما واحد يعطيك امانه الا اخترتها له كيما كان، سما ما قدرت نغلفو، ما قدرت زعما ندير فيه حتى حاجة، à part راني نحافظ لها عليه وكثر خيرها. هو يخدم كيما نقولوها يبرد وكذا، mais عنده مشكل تاع la glace برك مهبلني، mais الحمد لله الحمد لله على كل حال. هنا البنات راني نوريكم بعد ما مسحته من برا وفحفحته، وها الفوقه تاني كانت مغبره راني مسحتها وحطيت من فوقها غير هذوك طناجر وتاع الفخار، وحتى كنت حطيت الدواء البنات من بعد. وهنا يعني نوريكم الفريجدار بعد ما مسحته ورديت كلش في بلاصتو. هذه هي خياتي، والحمد لله على النقاء وعلى الصحة وعلى كلش، يعني العبد يحمد ربي ويشكره. هذه هي خياتي. وبعد ما كملت هنا البنات خلاص ال batterie تاعي faible، ايا قلت ندير لهم حاجة خفيفة، بما انه قالوا لي ماما ديري لنا حاجة للسهره، ايا قلت ندير لهم flan sec sec ونحبوه كاع. درت لهم هذا flan chocolat بنين ويحبوه يوجد لي بالخف. هذه هي البنات. المهم سمحوا لي على الاصوات البنات، والله قد ما نهرب كاين هاكم على بالكم انا في العطلة ووليداتنا في الدار ربي يحفظهم لنا وصاي. المهم البنات قبلوا معايا الفيديو كما كان يكون بسيط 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 بسيط. هذه هي. اي هنا بعد انا المهم مغلالي وكذا صفيه انا خياتي، وليت حطيته هنايا في هادو الغرافه ولا les verrines ولا كل واحد كيف يعيط لهم نتاع ال flan. ايا ومن بعد نخليه يبرد شغل يدفى شوية هكا، ومن بعد نحطوه في الفريجيدير. هذه هي. يا درا كاش ما رحتو بلاصة، كاش ما رحتو عند الوالدين ربي يحفظهم لنا ويسترهم لنا كاملين، كاش ما خرجتو تحوسوا. انا في الوقت الحالي يعني في الدار ما خرجت حتى البلاصة، وإلا خرجت من القدام راني نقول لكم باذن الله. مع البرد وانه كما نقولوها ولا مطر وكذا، يعني كي تقعدي في دارك خير. هذا مكان الحمد لله على كل حال. هنا البنات راني كنت ندير فيهم. نتمنى منكم البنات ديروا لي j'aime باش تكبر قناتي بيكم حبيباتي، وان شاء الله كما نقولوها باش نزيد نعطيكم واش عندي، نشارك معكم روتيناتي البسيطة. هذه هي اللي كل كما نقولوها تاع كل امراة جزائرية ولا عربية، زعما عشان نفوت في مطبخي هكا نعت لكم خياتي. هنا المهم البنات خليتهم يدفاو كما قلت لكم، ورحت ندير عشايه. ايا قلت ما نسلكها بما اني قلت لكم عييت، قلت ندير شوية حميس مع كسره، ماشي خمير، رخساس، وكما نقولوها الحمد لله اللهم دمها نعمه واحفظها من الزوال. هذه هي كل خطره وباركتها، وكل نهار وباركته. هنا المهم البنات بعد ما درتو قشرتو درتو به بالطوماطيش والثوم، اي حطيتهم هنايا شغل هكا يديروا مع بعضهم يتكتكو. كنت درت فيها انا شوية ملح، شوية فلفل الكحل، ودرت شوية الخل وزيت، ايا وحطيتهم يتكتكو هكا البنات. المهم وزيت وريت لكم باللي كنت راح ندير الرخساس. هاي ليك البنات، هذه هي. هنايا بعد ما طابت تشهي اللي شهيتها كما نقولوها شهيتك في الجنة اختي وسمحي لي. وهنا الحميس تاعي بعد ما طاب لي ودرت فيه زيت الزيتون، الله الله وسخون يهبل. كنت ديكوريتو عفوا بشوية زيتون هكا، والحمد لله. المهم البنات ما تنساوش partage و j'aime واشتراك في القناة. bye.